مساء الخير متابعي شبكة كرة في كل مكان، وياكم حلقة جديدة من برنامج Off the Field. واليوم راح يكون ويانا النجم ميثم جبار، لاعب نادي الزوراء ومنتخبنا الوطني. كابتن ميثم جبار، رمضان كريم عليك وعساك من عواده. رمضان كريم عليك وعلى الشعب العراقي وعلى مجتمعنا الرياضي وعلى الكادرك الطيب. شنو اكلتك المفضلة؟ السمك اكيد. ميسي او رونالدو؟ كريستيانو رونالدو. كأس العالم او دوري الابطال؟ كأس العالم، لأن يضم منتخبات قوية ودائما يختارون اللاعبين ال level الأعلى. تسديدة من بعيد لو مراوغة ناجحة؟ تسديدة من بعيد. هدف جميل او فوز صعب؟ الفوز أكيد. تلعب بشكل اساسي لو تكون بديل مؤثر؟ لا، أكيد بشكل أساسي، على مود يعتمد عليك الفريق. الدوري الانجليزي او الدوري الاسباني؟ أنا مشجع ريال مدريد، بس الدوري الإنجليزي أكيد. مدرب صارم او مدرب قريب من اللاعبين؟ أكيد مدرب قريب من اللاعبين، لأن اللاعب إذا حب المدرب يعطيك كل ما عنده. تحب تلعب للمتعة الكروية او تحب تلعب للفوز بالمباريات؟ لا، الفوز بالمباريات أكيد. كابتن، شنو كان اول حلم لميثم جبار قبل ما يصير لاعب كرة قدم؟ طبعا انا من بداياتي انه مجتهد، انا تقريبا قبل رمضان بشهر انه تخرجت من كليه التربية البدنية وعلوم الرياضة بكالوريوس، حصلت على الشهادة قبل تقريبا شهر كان تخرج، فانا كنت طالب مجتهد. كابتن، منو لاعبك المفضل وليش؟ زين الدين زيدان، لأن لاعب يمتلك مقومات كرة القدم وأسطورة ببلاده وبناديه، والأفضل من هذا أنه الكل معروف عنه بأخلاقه. افضل لاعب بالعالم حاليا؟ فينيسيوس ولامين يامال. شنو فريقك المفضل؟ مدريد أكيد. تفضل المهارة لو القوة البدنية داخل ارض الملعب؟ لا، أكيد المهارة. لو تختار لاعب عالمي واحد تلعب وياه مباراة بحياتك، من يكون هذا النجم؟ كريستيانو رونالدو. شنو المركز اللي يحبه ميثم جبار اكثر شيء داخل ارضية الملعب؟ قلب الدفاع أكيد. افضل هدف شفته بحياتك؟ هدف سيرجيو راموس على اتلتيكو مدريد، لأنه جاب دوري أبطال أوروبا وبآخر اللحظات. كابتن، نريد تختار اربع لاعبين وياك تشكيلتك فريقك الخماسي. حاليا انه كورتوا هو الافضل، واني مهم. واختار سيرجيو راموس وكريستيانو رونالدو وميسي. تشكيله جميلة جدا كابتن. كابتن، اريد تسوي لي تشكيله من 11 لاعب، افضل 11 لاعب بمراكزهم من الحارس حتى المهاجم عبر التاريخ، ويا الخطة اللي تفضلها انت والمدرب اللي تريده يكون يدربهم. انه العب بنظام 4-4-2، ويكون المدرب جوارديولا. حراسة المرمى اختار كاسياس، قلوب الدفاع راموس ومالديني، روبرتو كارلوس وكافو، وبالوسط اختار زيدان وانيستا، وعلى الاطراف اختار ميسي ومارادونا، كريستيانو رونالدو ورونالدو البرازيلي. تشكيله مميزة وجميلة جدا كابتن. كابتن ميثم، نورتنا وشرفتنا بتواجدك ويانا بشبكة الكره، نتمنى لك الموفقيه والنجاح في حياتك داخل وخارج المستطيل الاخضر. رمضان كريم عليك وعلى كادرك، وشكرا لكم، ان شاء الله نكون خفيفين الظل عليكم.